عليكم المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا ديزابوني نقول لكم مرحبا بكم في قناه شوبير ديزاد، قناه اللي غادي نتكلموا على الامور خطيره اللي راه يدير فيها هذا الفتى القسديري في الاتحاديه والاستقبال تاعو السفير تاع امريكا. نعرفوا باللي امريكا ماهيش فور في كرة القدم، ماهيش فور في كرة القدم. امريكا متى امريكا كانت فور في كرة القدم؟ قولوا لنا، اللي يعرف يقول لي وين امريكا كانت فور في كرة القدم باش نتكلموا على كرة القدم. باش هذا اللي قلنا وكشفنا امور، قلنا باللي يا ودي هذو راهم ديجا الجورنال راه كل يوم يتكلم في الجورنال، حاجه ما كان والو. يتكلم في الجورنال على باكيري، على راه مريض كيفاه ما جاش، كيفاه من هذا، وراك تزير في روحك الناس اللي يجي ما تجيش. ماشي قلت لنا باللي درنا 12 اجتماع وسعدان ما جاش 6 وجا 6 وما جا 6، 6 ناقص 6. قلت انا ولا ما قلتلناش؟ اتكلم على ولد زميلي سبحان الله، اتكلم على ولد زميلي مش يجي كاع. تتكلم على باكيري، انا ما تكلمش على ولد زميلي عضو معاك باش يعطيكم قرارات من عنده، باش يعطيكم، ولا مش يجي. ولا تخافوا اشخاص، ولا انت تخاف اشخاص، المصلحه تاعك برك. ثم في الجورنال اليوم، في الجورنال داير بلي غاضب من رابطه رئيس رابطه بويره باكيري. مسوب راك مزير روحك. حنا جينا نهضروا على اللقاء اللي درتو مع السفير تاع امريكا ودايرين غير تصاوير. ماذا بيك عطينا شتا هدرت معاه؟ يبيعوا لكم البالون ولا تبيعوا لهم البالون؟ عطينا صوالح سبحان الله، عطينا صوالح سبحان الله. شا تكلمت معاه؟ ولا غادي نقارع غادي من الليل ان شاء الله ولا غدوه ان شاء الله غادي نقول لك انت شا هدرت، غادي نقول لك شا هدرت. خلينيش نخلعك فانيك، خاش نخلعك. حنا ما فهمناش اللقاء، اول مره شناها حنايا. الا نتوما شفتو كاش رئيس اتحاديه لقى سفير، ولا حنا شناها في عهد هذا الفتى القسديري، شناها في عهد هذا اونترينر راح السفاره تاع اليونان ذاك الخطره، هذاك ماجر راح. شنا هذا الخطره ما عرفناش علاش. عيد الماسونيه راه قريب، ما عرفناش علاش، والله ما عرفنا علاه. راه نقولها لك فتى، روح على بالك، لا ترضى عنك اليسار واليهود حتى تتبع ملتهم. حتى راك عشتي كلمة حتى، علماء شرحوها شتايل حتى، والله وتتبع الملة تاعهم ما يرضاو عليك. حتى تتبع ملتهم، حتى وتتبع الملة تاعهم ما يرضاوش عليك. باش ندخلك مليح في راسك. هنا امريكا فوتبال، خاطر فوتبال امريكا دير الحروب تاع البترول. امريكا هم تاعها غير البترول والذهب. امريكا شكون اللي يمشي بها؟ السفير نتايا سفير يهودي، هذا امريكا كومبلي الكونغرس تاعها والاخرين شيوخ تاعها كاع هود. انت كيف تروح دير اتفاقيات مع امريكا؟ انت الناس دير اتفاقيات مع لي ناسيون تاع كرة القدم، مع لي زالمو، مع لي زالمو. ودير اسبانيا باش طلعت، انت خير ولا اسبانيا؟ انت خير ولا اسبانيا؟ اسبانيا باش طلعت 84 لعبت فينال مع فرنسا كوب دوروب وربحتها فرنسا هي اللي داتها. بلاتيني هو اللي ماركا الكوفر داك الكاردي هذاك تاع ماركا لهم كوفر. على بالك من فماك راحوا جابوا لي زالمون. شوف اسبانيا جابت لي زالمون باش نجحت، جابوهم مكونين في المدارس تاعهم، وحتى درسوا بالك 3 سنين وما يدرسوا في المناطق وين يديروا مدارس، وين منا باش طلعوا باش نجحوا.
تجي نتايا تروح عند ماريكان. ماريكان حتى اش غادي يقول لك؟ يقول لك ندخلوا على المالي. اش غادي يقول لك؟ يقول لك حرب مالي. حرب مالي يقول لك. اش غادي يقول لك؟ ماريكان اش غادي يقول لك؟ ماريكان عطينا اش غادي يقول لك؟ اش هدر لك؟ اش غير لقيتو. انا قلتها لك ونعاودها لك يا الفتى، نعاودها لك. خاطش علاه؟ انا كان على بالي باللي اتهمتو هذاك عمار بهلول يخرج يروح للصحافه، حكيم الداني يروح للصحافه، نتايا تلعبها عند الوزير عند السفير، تلعبها تروح منا، تلعبها تضرب منا، تسقر منا حتى الوزير الشبيبه والرياضه. يا وزير الشبيبه والرياضه، ما عندناش مسيرين في الاتحاديه باش يعاونوك دير التطوير، ما كاش. لازم ناس مؤطرين، لازم ناس تكون عندهم كفاءه عليا. سي محمد لازم نتايا دروك يروح يجيب لك فرونسي ماناجير، جاب لك اونترينر فرونسي ماناجير باش يبيع اللعابه تاوعو، باش يبيع اللعابه تاوعو في فرنسا. ما قضبتلوش مع الكاراس باك تعقلوا. نهار اللي جا الكاراس كباصه، لاعب فلاني بيروح بيتيس، لاعب فلاني بيروح للاخرى، لاعب بيروح لاشبيليه، واحد بيروح. علاه؟ مي جاب الكاراس عاودوا ردوا الكاسيت وعقلوا مليح. غادي دروك كي يجي هذا غادي تسمعوا الصحافه بلي لاعب فلاني بيروح بيروح لانجي، لاعب فلاني بيروح لوهار، لاعب فلاني بيروح منه. هو باش يبيع الدراهم برك، هو يروح يلعب ما يلعبش، يحرق، يغتر في البحر ما يغترش، الله يسهل عليه ويحوس على الدراهم برك. دروك يجيبه ماناجر تاع بارادو بطريقه غير مباشره باش ندخلها لكم ليه بريسانكم. يجيبه ماناجر تاع بارادو بطريقه غير مباشره كيما جاب الكاراس ماناجر تاع بارادو بصح اونترينير تاع ليكيب ناسيونال. جاب ماجر، هو كي يجيب اونترينير عارفو باللي باش يخدم به. هو دروك مشى حاكمت له مع جامع بالماضي، هذا ما كان. هو مما حكمتلوش راح جاب اونترينير من فرنسا. حنا ما فهمناش. النهار الاول كان يقول لهم مدارس الاسبانيه، ومن بعد قال لهم فهم روحك يا صاحبي، ويراك رايح وين طريق لقاضبها قلنا عليها نقولوا لك وين تفوت. ناكارتي راك فيه، ها والله ناكارتي راك فيه، هكذا بكارتي واحد قعد فيه وصايك. ها قلنا ناكارتي راك فيه، نقولوا لك ارواح، نوروا لك الطريق مين تخرج. هاكي وحدك تضربها اخويا، راك تضرب على الله، هاك تضرب على الله. سمعت باللي بدوي منا طاف كاينين امور، كاينين ملفات اللي غادي يفضحوك بيهم يا زتشي. كاين ملفات غادي يفضحوك بيهم يا زتشي. ملف خطير عند هذاك اللي كان اونترينير تاع لي غارديان في ليكيب ناسيونال، حاجي ولا مع بالحاج ولا ماشي. ملف هذاك والله ويديه، والله ويدي اي قريبه ان شاء الله. حنا كاع ما نبقاش نحضر، بصح كلش قريب ان شاء الله، كلش راه قريب ان شاء الله بربي. والله لا تعلقت كالعنقود تاع العنب وياكلك الذبان، ماشي نحل، ياكلك الذبان. عقل عليها شنو نقول لك، عقل عليها. قالت على جيتنا نتايا راك تخدم البارادو تاعك، ما راكش تخدم الفريق الوطني الجزائري، ما راكش تخدم الفريق الوطني الجزائري. سبحان الله. كي نتايا عندك مدرب توفيق قريشي كان صانع ايكيب تاع محليين، واحد نتوما حاوزتهم كاع، واحد جبت تاع بارادو اللي يسمى وصاي ونهدو صاي كي ودمر. هذا ما جبتايا، خسرنا مع ليبيا. كي نتايا انت عندك اطارات، عندك توفيق، عندك نغيز، عندك حجار، عندك اطارات، كاين اطارات متكونين. عندك قادر دير مديريه فنيه، عندك في الاس دي اس، عندك باش دير بهم مديريه فنيه وتخليهم يخدموا. ماشي تربط التليفون اللجنه تاع المنازعات تاع العقوبات هذيك تعيط لهم تقول لهم عاقبوا زرواطي، مش تاع عاقبوا زرواطي. مش تعيط لهم وتقول لهم مديريه فنيه، ماشي كيما جبتنا تيكنوين عام كامل الناس تخدم، راح حبس تاع اي 19 حبسهم في طوعك نتايا، في طوع يولي عندك فائز تاع لعابه، حبسهم وانت روح جبت اللعابه درتهم في بارادو، ومن بعد عاودوا طلقتوها غير هي عام من بعد طلقتوها. صار ربي يخلص فيكم ان شاء الله. هرت جيل، ودروك تجي تقول لك بين طور كره القدم، انت هرت جيل، انت جيل كامل هرته. انت كي غادي تطور كره القدم؟ ملعب
في الصاوره في بشار بغاو يبنوا ملعب، انت وقفت لهم، ما خليتهمش يديروا ملعب. انت كي غادي تطور كرة القدم؟ بشار كبيره مش صغيره، بغاو يزيدوا يديروا ملعب، اما لا انت حبستهم. انت كي تطور انت تحوس بالعباس تطيح، وبالعباس ما تكاليفيش بلاد كيما يقول لك ولايه تاع فوتبال، تولد لي فوتبالير، ولايه اللي تولد لي فوتبال، انت ما خليتهمش تدقدق فيهم. انت كي غادي تطور المدارس القديمه، الرويس والحراش، النهد، عين مليله، قالمه، اللاز، بزاف فرق صعيده، بزاف تيارات ليسبيرونس، الوداد لهنا، الدقدق فيهم، الدقدق فيهم باش ما يزيدوش يطوروا، باش ما يخرجوش لعابه. علاه؟ من اجلك نتايا، على جال بارادو تاعك. وكلش غادي ينفضح يا زاتشي، كلش ينفضح ان شاء الله بربي، كلش هاي قريبه ان شاء الله، هاي قريبه ان شاء الله بربي، هاي ماشي بعيده، قريبه ان شاء الله. تحيه الجزائر.